السلام عليكم. وصفتنا نهار اليوم وصفه بزاف سهله، بزاف ما شاء الله عليها، وبزاف بزاف بزاف بنينه. ولا بات تاعها تاني طريه وما شاء الله عليها، تقدروا تستخدموا بها حتى في لي صابلي. يبقى عندكم الاختيار. نفوسوا المقادير الوصفه وطريقه التحضير تاعها. للصابلي تاعنا اللي رايحين نديروه هاد الليمون، يعني يبقى عندكم الاختيار ليمون اللي تبغوا تخدموا بهم. انا خيرت هادو زوج. عندنا 500 غرام تاع المارغرين، 8 ملاعق كبار تاع الزيت او ما يعادل كاس الا ربع. وعندنا كاس تاع سكر غلاس او ما يعادل 10 ملاعق كبيره. زوج ملاعق كبيره تاع الكراميل، يبقى عندكم الاختيار. انا خيرت كابريس. وهنايا عندي ملعقه صغيره تاع لافاني، وثاني رشه تاع الملح، وثلث حبات تاع البيض يكونوا كاملين. كأول حاجه نديرو المارغرين، نضيفوا عليها الزيت. وكما راكم تشوفوا المارغرين تاعنا راها طالقه روحها، يعني راها خرجتها من قبل. على هذه لازم دائما نستخدموا مارغرين تكون درجه الحراره تاع الغرفه باش تساعدنا في الخدمه. سينو لا كانت ماشي شاده روحها خدموا بالباتر احسن. هنايا عندي المارغرين مع الزيت، رايحه نضيف عليهم 3 حبات تاع البيض باش نخدموا خطره واحده. بالنسبه للبيض، اذا كان عندكم البيض صغير خدموا بربع حبات، اذا كان عندكم الحبه تاع البيض كبيره خدموا 3 حبات كاملين. نضيفوا عليهم لافاني ورقصه تاع الملح. نخلطوا مليح المكونات تاعنا حتى نتحصلوا على كريمه. انا هنا استخدمت الباسيول باش يعني نسرع من العمليه. هنايا رايحه نضيف ملعقه صغيره تاع الكراميل، وتقدروا تستغنوا بها اذا كانت ماشي متوفره عندكم، ولكن كي نضيفوها تزيد لنا رائحه وتزيد ثاني بنه ما شاء الله. نزيدو نضيفو 2 ملاعق كبار تاع الكابريس. كما قلت لكم تقدروا تبدلوها بالطوفيه ولا بالكراميل تكونوا صنعتوها في المنزل. ضيف لنا هشاشه وضيف لنا ثاني بنه ما شاء الله عليها. بعدها نضيفو كاس تاع السكر ناعم الصفور، ونكملوا ثاني نضربوها بالباتور ولا بالسباتول كما تبغوا، يعني يبقى عندكم الاختيار، ولا بالفول كذلك. نخلطوا المكونات تاعنا مليح حتى يتجانسوا مع بعضهم، بعدها نلموهم. بعد ما ديتوا دوك المكونات مع بعضهم، هنايا رايحين نضيفوا كاس تاع الفارينه اللي ماذا بيكم تغربلوه باش يعني لاباط تاعكم تجيكم شابه، ما تجيكمش فيها الحبيبات، ميم تضمنوا بلي يعني ما كانش شوائب في لاباط تاعكم. نصفوها مليح ونضيفوا عليها ملعقه صغيره تاع الخميره الكيميائيه، ومن بعد نكملوا نلموا بالفارينه حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه وما تكونش شاده روحها بزاف. والكميه تاع الفارينه كل وحده قادر يعني شحال تجيها على حساب نوع الفارينه اللي تكون عندها. حتى اللي نتحصلوا على عجينه كما راكم تلاحظوا طريه بزاف هشيشه. كما راكم تشوفوا اللون تاعها تاني بزاف ما شاء الله عليه. ما تيبسوش العجينه تاعكم بزاف وما تنشفوهاش تاني بزاف. في حالة ما درتو كمية كما درت انا، قسموا الكمية تاعكم من بعدها بداو تخدموا. وبالنسبة للطريقة اللي درتها في الليمون تاوعي كما راكم تشوفوا، درت كمية صغيرة في كل وحدة من الليمون. بعدها رايحة نجي ونبسطها غير بيديا. طريقة بزاف سهلة وبزاف يعني تساعدكم في الخدمة. قال لكم ما تشروا ليمون ولا، يعني طريقة سهلة وبالخوف تكملوا معاها. بالنسبة للكمية تاع الرطل رايحة ندير لكم كمية كبيرة بزاف. اللي تبغى غير تجرب هاد الوصفات تخدم غير 125 غرام تاع المارغرين. سينو اللي بغات ديرها للعيد ولا تخدم 250 غرام. انا هنايا درت كونتيتي يعني جاتني فايت 100، فايت 100 حبه. كي لصقتهم حبه مع حبه جاتني فايت 100 حبه، بلا اللي يعني اللي ترسولي ولا اللي كيما حنا نقولوا كي درت حبه مع حبه شويه كسرولي ليسونسيال. بالنسبه للطريقه اللي سقت هاد العجينه في ليمول تاعي كما راكم تشوفوا طريقه جد بسيطه وجد سهله. ميم هاد ليمول يساعدونا بزاف في الخدمه، على هذه خيارات باش نخدم بيهم. والعجينه تاعنا كي نديروها في هاد الليمون ماذا بيكم رقوها باش بعد ما طيب تجيكم كروستيون وتجيكم تاني هشيشه. ومام كي طيبوه ماذا بيكم تبدوا لهم ديك التحميره.
نكونوا سخنا الفرن تاعنا على 180 درجة. بعد ما نوجدوا لي تغطيات تاعنا نثقبوهم بالكوردون هكا غير في الطبقة التحتانية وندخلوهم يطيبوا كما قلنا. نمدلهم تحميرة خفيفة بديها نخرجوهم. هذا مكان ما رايحين يشدونا وقت بزاف ومام يعني كي يطيبوا رايحين يبانوا بلي طابوا. يمدوا هذيك الريحة في لاكوزين تاعكم، يمدوا ريحة ما شاء الله عليها ويتحمروا لكم. بالنسبه للحشو يعني تقدروا تستخدموا الحشو اللي درته انا. يبقى عندكم لاباط اللي هي شابه وما شاء الله عليها وجات تقرمش راني مديتها لكم. سينو ثاني هذا الحشو ما شاء الله عليه. هنايا خدمت تقريبا ب10 تاع الغوفريت دوق الفاني كما راكم تشوفوا. ما فتتهمش ولا يعني درتهم في الاشواق غير بيديا هكا كي كانوا بالعين كنت نخدم فيهم بيديا. من بعدها فتحت الساشي وقلعتهم منه هكا. يعني يمد لكم ديك تقرميشه تجي بزاف شابه تاني ما شاء الله عليها. ومام يعني تكونوا تاكلوا فيه يعني يمد هكا غو سبيسيال وما تحسولهش خير من اللي ديروه في اشوار والبنه تاعه كامل تروح. بعدها ضفت كميه من نواه كوكو. بالنسبه لنواه كوكو يعني على حساب الكميه تاع الغفرات اللي درتوها ما تكثرش بزاف. انا هنا تقريبا درت 4 ملاعق كبيره. اللي تبغي تضيف الكوكاو محمص ومطحون ما بها تزيدها تاني بنه ما شاء الله عليها. انا غير ما كانش يعني متوفر عندي ما ضفته. سينو اللي عندها تضيفها ثاني يضيف بنه ما شاء الله عليها. والاضافات يبقوا عندكم اختياريين. الحاجه اللي تبغي تضيفيها في الحشوه ضيفيها باسكو اي اضافه يعني زيد لها غير بنه. هذا ما كان. هنايا درت لها شوكولا اتارتيني باش نلم هاد لافارس تاعي. سينو تقدروا تخدموا بالكونفيتور ولا تقدروا تخدموا ثاني بالطوفيا ولا تقدروا تخدموا بالكابريس. يبقى عندكم الاختيار نتوما والحاجه اللي عندكم خدموا بها. سينو اللي تبغي تخدم ثاني بالكريمه تاع البوينو ثاني يجي ما شاء الله عليها. سيرتو من داك كيديروا طبقه فيها البوينو وطبقه اللي فيها هذا الحشو بالبوينو يجي حشو ما شاء الله عليه بزاف بنين. انا من دا كانت عندي كميه كبيره. الحاجه اللي كانت عندي منها كميه كبيره هي شوكولا اتارتيني على هذه خيرتها. سينو يبقى عندكم الاختيار. حتى اللي تحصلوا على هذا القوام كما راكم تشوفوا يعني ما تكونش ناشفه بزاف تكون شويه طالقه روحها باش تشد لكم مليح. هنايا بعد ما طابوا لي الحبات كما راكم تشوفوا مديت لهم هذيك التحميره جا بزاف ما شاء الله عليه. وكاين حبات يعني اللي حمرتهم شويه فوق اللازم ولكن كا هكاك ويعني ما تخموش يعني كا هكاك جاو بزاف بنان. لا عاد هذوك اللي تحمروا اكثر هما اللي جات فيهم البنه ما شاء الله عليها. يعني يبقى عندكم الاختيار تبغوا تخليها يعني طيبها لا بايات يعني كل صونغ كل واحد والكو تاعه ويبقى عندها الاختيار. نص من هذيك الكميه درت فيها كريمه البندق كما راكم تشوفوا هذيك البيج عمرتها بها. والزوجه درت فيها لافارس تاع الكوفريت والنواه كوكو والشوكولا اتارتيني. انا هنايا منك ما غاديش نكلاصيهم خيرت يعني بلا ما نغربلهم نلصقهم فقط مع بعض. سينو للناس اللي راهي باغا تستخدم الشوكولا تفوت هاد الحبات هكا في رابيز ولا تربيهم على الحواف باش كي تلصق حبه مع حبه يجوها نيشان. باسكو غادي كي ديروا لهم الشوكولا تقلاصوهم بها رايحين يجوكم يعني باينين بلي ماشي حبه مع حبه نيشان. بعد ما كملت الحبات تاعي خليتهم يعني يعني مده زمنيه معينه. وهنايا رحت غليت الماء مليح. بعديها جبت طوفيه كراميل درتها في هذا الغيسيبيون كما راكم تشوفوا وضفت عليها 2 ملاعق كبار تاع الماء اللي يكون سخون بزاف. بعدها درت لها كيل بان ماغي وخليتها هكاك يعني حدايا وبديت نخدم بها. كما راكم تشوفوا الطوفيه يعني سيت كيفاش نخففها شويه. وبالنسبه باش ديروا هاد الطوفيه عندكم طريقتين تقدروا ديروهم. اما ديروا الحبه كومسي يعني كيما نديروا لها الشوكولا ترفدوها بورشيت وتقيسوا عليها يعني تديروا عليها الطوفيه. سينو تخدموا بالبينسو يبقى عندكم الاختيار. ومن بعدها ترمدوها في القطايف المحمصين. طريقه سهله وبسيطه وثاني يعني تبدلنا شكل ما شاء الله عليه. انا من الفوقه كنت يعني كي نكمل نقلع يعني شويه من الفوقه بالكيردون كما راكم تشوفوا هكاك وندير لها شويه من الكراميل ونحط الحبه تاع الجوز تاعي باش الحبه تاع الجوز نضمنها بلي راح تلتقلي يعني مليح. المهم يعني نضمنها بلي راح تلتقلي بالخف تاني ما تقولش طير لي مره على مره. كيما تقدروا يعني تبدلوا الشكل ديروا سوريز ولا دوك تشوفوا مع الاخير نوريكم التزيين كيفاش زينت. يعني زينت حبات غير بالجوز وزينت حبات بالجوز وثاني بالسوريز. ونكملوا كامل الحبات تاعنا بنفس الطريقه. والشكل تاعهم يعني ماغري ما فيه شويه صوالح ولكن يعني يجي ما شاء الله عليه وبزاف شباب بزاف يعني شكل راقي وسامبل او ميم طون. يعني يبقى عندكم الاختيار في التزيين من الفوق.
القطايف تاني يمدوا له شكل بزاف ما شاء الله. هذا هو الشكل النهائي الكامل. الحبات تاوعي كما راكم تشوفوا، كاين حبات زينتهم بلي سيغوز كما قلت لكم ونص حبه تاع الجوز، وكاين حبات اللي خليتهم بحبه تاع الجوز كومبلي. يبقى عندكم الاختيار، ما تقدروا يعني تقسموا الحبه تاع الجوز على 4 ولا على 2 وتزينوا بها. هنايا جيت باش نقسم معكم حبه باش تشوفوا القوام تاعها شحال يجي هشيش، مام الحشو تشوفوا يعني كيفاش يجي من الداخل. كما راكم تشوفوا غير انقسمت معايا لاباط ما شاء الله عليها، حتى الحشو بزاف بنين وبزاف ما شاء الله عليه. شفتوا ديك الكريمه تاع البندق تمد قو ما شاء الله. الكوفريت مع شوكولا اطاق تاني مدو قو ما شاء الله عليه. بالنسبه للحلاوه تاع هاد الحلوى ما راحش تجيكم حلوه بزاف، تجيكم حلاوه تاعها معتدله. بالنسبه تاني ما شاء الله عليها، ما تخافوش من الحلاوه يعني تجي الحلاوه تاعها سوا. كانت هذه هي وصفتنا لنهار اليوم. ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها، ونتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله.